عن صدق راح نشوف كتير بيبس هالسنة. يا رب يا رب. مع بعض أطيب مندي اليوم سنسوار فورا الجهاز. نسوي مع بعض أطيب مندي دجاج. اللي ما بيعرف، أنا اللي تعلمت المندي دجاج هاي وقت السلسلة، أوكي؟ من وقتها لازم بالأسبوع مرة نطبخها. مثل اليوم سنسوار فورا الجهان من زمان ما عملي مندي وما صار لي أسبوع بكون ها مو طيبخة. قلت له من عيوني معه حال إنه كتير طيبة ولذيذة وسهلة وما بدها ولا شيء، ونكهتها بتضل تحت لسانك لدرجة وانتي قايمة من على السفرة وشبعانة ولسه حابة تاكلي. كتير طيبة وخفيفة، واهم شيء نطفوا الدجاج كتير منيح. في زوائد بالدجاج من جوا نفسه لازم تشيلوها، لانه هاي الزوائد هي اللي بتعطي زناخة للدجاج. انا بنضفها وبعقمها بالخل كتير منيح مشان اتفادى زناخة الدجاج. اذا الدجاج كان زنخش قد ما تبهروه للاسف على الفاضي. انا اكله مندي دجاج برا بالمطاعم، بس اللي بسويه مو مبالغة بس صدقا بيطلع أطيب. فعنا هون البهارات. أول شي لازم نتبل الدجاج، وكمان ضروري كتير يكون عندك طنجرة الضغط، رح يسهل عليك الوقت وحيطلع الدجاج دايب ذوبان على الأخير. فعنا توابل هون قرفة ملح وكركم، هدول الأساسيات. كمان عندي زنجبيل وتوم بودرة وفلفل أسود، أساسيات. وعشان اللون يصير هيك محمر لونه احمر كأنه الفروجة محمرة من هلا، هنستخدم ملون طعام لونه احمر. فيكن تجيبوه بودرة وفيكن تجيبوه السائل، الاثنين بصير. فخلينا نبهر الدجاج. زنجبيل ضروري، كل بهارات حكيت لكم اياها هي ضرورية للدجاج. قرفة وكركم كمان ضروري، وملح ما تنسوا. هلا بدنا زيت زيتون. يا انكسرت. يا بسرعة نوري. يا حرام، هيك كيف انكسرت؟ شفتوا الصوت؟ سمعتوا الصوت؟ سمعتوا الصوت؟ يا حرام، كيف انكسرت هاي يا ربي؟ لا انا ما بعرف اتصرف بهيك مواقف ابدا. زيرو انا بهيك مواقف، زيرو. لك التليفون راح كله صار زيرو. يا حرام، الزيت كله راح. يا الله، أنا مرة غبية بهيك مواقف. يا الله، صار مسبح زيت هون. بدي أبكي جايز، بدي أبكي. صار هي طقت. أنا بحطها هيك، مع إنه حطيتها كتير بشوي، ما بعرف ليش انكسرت. حطيتها هيك إجا صوت انكسرت، عرفتوا؟ ونكب كل الزيت حرفيا. يا ابشع شيء الزيت، كتير بشعة كتير. يعني كل شي هون صار زيت، حتى التليفون من تحت صار زيت. حطيت هلا دواء جلي، بدي افركه كتير منيح عشان تروح الزيت بشكل عام. كتير صاير دبق هون، ما بتنظف غير بالدواء الجلي بصراحة. مصيبة. شو صار أول مرة بنكب بهاي الكمية زيت. شوفوا حطيت كل شي بالمجلس. هاي صارت زيت، هاي كله صار زيت من تحت. هاي صارت زيت، كله صار زيت كله. بحكي هذا الكلام من قلبي. بلالو، ثانك يو برودر. اشوفك حبيبي. سي يو مع السلامة. وانت بعد يومين في شيء حلو. هاي صارت زيت، هاي شيلوا بالخرقة لأنه حتكبوا الخرقة. لحق اشيل الغراض ولا لحق اجيب خرقة اشيل الزيت مشان ما يجي على الارضية. عن جد بهالمواقف الواحد مدري ايش بصير له. بس انتبهوا، اذا كبيتوا زيت او بيض او اي شيء ما تشيلوا بالخرقة، لانه حتكبوا الخرقة وما حترجعوا تقدروا تنظفوا فيها نفس المكان. فتجيبوا محارم هاي تبع المطبخ، شيلوا الاكترية، وبعدين بتجيبي شي بتمسحي. طيب نرجع. قلت لكم شو هي البهارات. هلا بالاخر
بالاخر بكتب لكم اياها كتابة عشان تحفظوها وتاخذوا سكرين. اوكي. ناخد شوي ملون طعام شوي. اوكي. بدك تتبل الدجاج كتير منيح، بتضلي تعملي له مساج على طول. تعملي لها مساج حلوة للدجاجة. شوفوا من هلا بصير لونها احمر، عرفتوا؟ ملون طعام بس مشان تحافظ على لون الدجاج، يكون هيك لونه اورانج، لونه هيك احمر. فهمتوا علي؟ طرشت على نفسي، لازم كنت احط مريولة. اليوم مخي واقف لانه اتصلت فينا الشركة، استغربت بصراحة. بعدين قلت يا رب كله خير تبع المساعدة. شفت تأخرت، عرفت انه صاير في شي بالموضوع. صارت تيجي الساعة 5 وهلا الساعة تقريبا رح تصير 8. عم نستناها من ايمت. المهم اتصل فينا الشركة انه البنت كانت جاية وهيك، حتى نحن حكينا مع البنت انه وين صرتي وهيك، ما ردت. قال غيرت رأيها، رفيقتها لقت شغل تاني، هي حابة تشتغل مع رفيقتها بالشركة. المهم ما ركضوا الموضوع كتير، بس انه كله خير. من الصبح بدعي يا رب يا رب تجي وحدة منيحة، تكون منيحة يا رب يا رب يا رب. اذا انه هي انسانة منيحة يا رب تيسر لي اياها وتجي، واذا هي ما انه ما خير ما تجي يا رب. هيك يعني كده بدعي بصراحة، انه يمكن خير لها كمان، الواحد ما بيعرف، بلكي لقيت مكان احسن او شغل احسن، لانه هي لا بتعرفنا ولا بنعرفها على فكرة. بس انه الشركة قال حتى هن انصدموا انه كيف بترجع بنص الطريق، هي راكبة التاكسي وجاية، عرفتوا؟ غيرت رأيها ورجعت. فكله خير، انا لا ماني متضايقة ابدا. كده بتجيبوا ليمونة، اوكي، بتقطعوها بالنص. تشيلوا هون هاي تعصر. اوكي، هاي حركة من عندي بصراحة، حبيت كتير. هذيك المرة سويت هيك كتير، الدجاجة بتعطي نكهة الليمون. عدا عن ذلك ما بتصير زنخة صفر. ايوه صفر، بس هيك رز. يا سلام، رز.